حتى هذه اللحظة نستأذن منهم. من هم عشان نستأذن؟ ثلثينا يلغى عشان سواد عين العراق، عسى العمى إن شاء الله. العراق ما احتاج في شيء. يجعل الناس في حيرة من أمرهم. أنتم شحق عاملين حساب الحكومة العراقية كل المنطقة هذا؟ من هو الدراجي حتى يهددنا؟ من هو وزير النقل حتى يهددنا؟ من هو مجلس العشائر العراقية حتى يهددنا بهذا المنطق؟ من نحن إذن؟ احنا دولة، احنا شعب لفو، ولا احنا دولة قائمة؟ هؤلاء يهددوننا على أي أساس؟ هذه الوزارة، وزارة الدفاع والجيش الكويتي والحكومة الكويتية، ايش خانتهم إذا ما دافعون عن الوطن؟ شو اللي باجي إذن؟ اليوم احنا ندور فلان وعلان تعالي عشان نقنعه، عنا ما اقتنع العراق، المهم نقتنع نحن كأمة كدولة بأن هناك لنا مصالح معينة يجب الحفاظ عليها ويجب الدفاع عنها. مطالباتي واضحة، هؤلاء الأشخاص لن ينفع معهم إلا أسلوب القوة، تتكلم معهم بهدوء وبيدك عصا غليظة. الاتفاقيات الدولية، أعد قواتك الموجودة، أعد شعبك. هذه الأرض إذا ما لقيتها رجال يدافعون عنها راح ياكلونها العراقيين وراح ياكلونها رجال اللي كلوا أراضي الكويت، هم يعرفون عدل أنا أقصد من. أنا أتفاهم مع العراق على شنو؟ ما أتفاهم معاك غير بلغة القوة، أبي حقي، حقي تدفعه بالكامل وغصبا عليك، بالقانون وبالدستور وبسياسة القوة. من هو العراق العظيم اللي يسمونه هذا؟ العظمة لله سبحانه وتعالى. هذه مسألة منتهية، لازم ندافع عن أرضنا، ولازم العراق يعرف قدره، ولازم يعرفون قدرنا احنا أيضا. هناك شريحة من النواب تؤيد، لكن العراق يهددنا كما تدين تدان، تمد ايدك تقص ايدك، هذا المفروض يصير. الدراجي ومجموعته قبيلة تهدد باحتلال ما يسمى بالحدود الكويتية العبدلي، انت تمد ايدك علينا، والله لا اردك مو دراجة، اردك قاري، اردك سيكل مرة ثانية. من انت حتى تسوي فينا كل هذا؟ مجلس العشائر العراقية، ونحن ألسنا عشائر؟ ألسنا قبائل؟ شأننا في ذلك شأنكم. نكون حق المواطنين سابقين السعودية، لا هي يبا الآن الأمر مختلف تماما، لابد أن نواجهكم، هذا المفروض. إلى كل من يحاول يستفز الشعب العراقي ومن الناصرية الفيحاء بأبسط ما قدم مجموعة من المنشدين الحسينيين، وها هنا نقول: أزين شاربك لو دقة انذار، أزين شاربك لو دقة انذار، صاير زلمة توك تطلب الدار، ومزبل الدول لا يذبلك دار. هذا العمل برعاية منتديات البيت العراقي. مزبل الدول لا يذبلك دار، حجة تبني بناء بعد صاير بالانباء، حجة تبني بناء بعد صاير بالانباء، أزين شاربك لو دقة انذار، أزين شاربك لو دقة انذار. ابن شمارنيت الفلشة فوقك، خلي يسمعنا زين اللي جايبه وياك. ابن شمارنيت الفلشة فوقك، خلي يسمعنا زين اللي جايبه وياك. القرعة بشعر اختها تظن تتواهى بتها، القرعة بشعر اختها تظن تتواهى بتها. زيناك مثل زيان الابرار، زيناك مثل زيان الابرار. صاير زلمة توك تطلب الدار، ومزبل الدول لا يذبلك دار، صاير زلمة توك تطلب الدار، ومزبل الدول لا المنتج المنفذ لهذا العمل أحمد شاكر العبودي وسلام القيسي. تبني بناء بعد صاير بالانباء، أزين شاربك لو دقة انذار، أزين شاربك لو دقة انذار. زعمك توك تبدر الجزيرة، قبل ليش دعستك جفك قصيرة. زعمك توك تبدر الجزيرة، قبل ليش دعستك جفك قصيرة. اوقف باوع وزيع عراق وموش بحرين، اوقف باوع وزيع عراق وموش بحرين. واذا قمنا هذا العمل برعاية منتديات البيت العراقي. الهندسة الصوتية سيوان الناصري. كلمات المبدع علي الشريفي، أداء المنشدين الحسينيين الملا كرار الخفاجي، والملا مصطفى الحكامي، والملا حيدر الحسناوي، والملا سلوان الناصري. الكورال والمؤثرات الكورالية والألحان سلوان الناصري. تم التصوير في الكرنفال ميديا.